السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة ان شاء الله معانا كيا بيكانتو. هركب فيها شاشة 3008 دبل بيز، وفي مالتي هنشغل المالتي طبعا. ادي الشاشة اللي هتركب اهي، 9 بوصة دبل بيز MP5. تفرق عن الشاشة الاندرويد مساحة داخلية بس، وان دي اندرويد بتخش على جوجل بلاي، لكن صورة واداء وقوة وسرعة زيها زي الاندرويد بالظبط، مفيش وجه اختلاف نهائي. لان طبعا انتوا عارفين ماركة الدبل بيز شاشة محترمة. احنا فكينا الكاسيت اهو، دي الفاشة الاصلية. هي مشكلتي بس الشاشة الدبل بيز ان الفيش بتاعتها قليلة، اللي هي MP5. اللي زي ما اتفقنا قبل كده كل فريم بيجي معايا الفيش بتاعة الاندرويد مش بتاعة الشاشة MP5. فاحنا هنركب الفيشة دي هي ايزو اهي، بس اخرها فيشة اندرويد. هنقص الفيشة بتاعة الاندرويد دي وركب فيشة بتاعة الدبل بيز، يعني كده برضك مش هنلعب في العربية اهي. احنا مركبين الفيشة اهي، هنقص السوكت بس ونركب عليه الفيشة بتاعت الدبل بيز 3008 اهي. دي العلبة، دي انضف شاشة واقل شاشة وسعرها محترم، تعمل لها 2000 جنيه 2200 في الحدود دي. دي الفيشة اهي من ورا اهي، واحدة صوت وواحدة كهرباء، ودول السوكتات بتاع الفيديو اوت والفيديو ان. فيها فيديو اوت على فكرة، وفيها فيديو ان، وفيها بلوتوث، وفيها كل حاجة ما عدا انها مش اندرويد، وصورة واداء وقوة زي الاندرويد بالظبط. ده الفريم القديم، هناخد من الهوايات طبعا والكليبسات. ادي الهوايات اهي هنركبها في الشاشة الجديدة او في الفريم الجديد، واحدة هنا وواحدة هنا، هوايتين. ادي الشاشة بعد ما خلصت كأنها جاية كده، الشاشة كأنها جاية شاشة عادية مش جاية كاسيت. وزي ما اتفقنا الباسورد بتاع الجهاز عشان نفتح اللوجو 6556. باسورد الجهاز تختار بدل علامة الدبل بيس تختار موديل العربية، كيا تبقى كيا، هونداي تبقى هونداي، بس تختار وخلاص. تطلع بره تقفل تفتح تظهر علامة الكيا اهي كده. احنا عملنا اول حاجة علامة الكيا اهي كده بتاع العربية رسمي. حاجات بسيطة لكن بتفرق طبعا في منظر الشاشة في العربية. نخش على المالتي بقى نسيف. ادي المالتي اهو تمام اهو. عملنا المالتي، طالما مفيش على فيشة انت ما بتعملش حاجة غير انك تسيف بس. اهو المالتي شغال معانا تمام، والكاميرا بصراحة شاشة محترمة الدبل بيز يا جماعة. اقل حاجة فيها اهي، دي اقل حاجة في الدبل بيز، بس شاشة وصورة واداء وفيها ميرور لينك ما يتعبكش في التشغيل النهائي. ودي كانت الشاشة دبل بيز 3008 في كيا بيكانتو. نشوفكم في فيديو جديد مع شاشة جديدة ان شاء الله.